السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشوفو واحد لاسيري الاولى ديال اشيميس ليزون اس ام بي اس ام سي. دونك نقدرو نخدمو مع اس ام بي غير اس ام سي. دونك كما كتعرفوا فرا اشيمي ليزون كتعتمد اولا على انك دير واحد المراجعة خفيفة ظريفة على اتوميستيك راه ليزون شادة في الاتوميستيك في الاولى. دونك خاصك دابا تضبط اتوميستيك، يعني كيفاش دير لي كاس كوانتيك، تعرف تحدد لي كوش دو فالونس، لي كوش اكستريم وهكذا. دونك اول حاجه في السؤال هذا نعرفو كيفاش نخو بريزونتي سيلون لو موديل دو لويس. دونك خاصنا نعرفو كيفاش نخو بريزونتي سيلون لو موديل لويس. وشيمي ليزون كيعتمد بالاساس فعندها 4 شابيتر ياك. كاين 2 شابيتر في الاول خاصك لابد واستلزاما انك تكون ضابطهم، الا ما كنتش ضابطهم ما تفهمش 2 شابيتر اللي باقيين. فهمنا؟ دونك مع اول سؤال هو ريبريزونتي سيلون لو موديل لويس. دونك عندنا الاش ياك. شنو هو الاش؟ هذا هو الهيدروجين. الهيدروجين عنده زد ايكال ان. لا بغينا نديرو الكونفيغوراسيون الكترونيك ديالو هو اس ان. عنده الكترون واحد. دونك كوش دو كور ولا كوش دو اكسترن. يعني كوش دو كور كتكون شوف، كوش دو كور عندي جوج حالات، عندي كوش دو كور وكوش اكسترن. يعني الكور ديالو اش فيه كوش اكسترن. كوش اكسترن هي كمثل الكاس كوانتي، هذا بحال كوش دو كور وكوش اكسترن بحال عنده واحد ياتي. دونك هاد اش هادي هي بوان، عندها بوان هاك، هاهي بوان. دونك دابا نمشيو هاد الالكترون سيليباتير غنبداو بواحد البوان مزيان. غنمشيو دابا للهيليوم. الهيليوم عندنا هو كنعرفوه كامل انه في غاز غار. دونك كيفاش غاز غار؟ يعني كومبلي، يعني مكيديرش رابطه مع شي لاطوم واحد اخر ولا شي عنصر اليمون واحد اخر. دونك زد ايكال اش ايكال دو اس دو. دونك دوز الكترون. دونك دوز الكترون اللي مرتبطين بيناتهم اللي هي مزيان. الوغ راه باين. عاوش دابا الليثيوم عنده اس دو، عنده دو اس ان. كوش دو فالونس ديالو واحد. كنقدر نكتب هادي كامل لا غير هاد. شوف عندي جوج واحد جوج. دونك جوج اس ان. دو اس ان عندي فيها الكترون واحد اللي هو سيليباتير. الوغ هي الليثيوم عنده 3 ياك. 1 2 1 2 دي 3. بالنسبة للبيريليوم ياك زد ايكال 4. دونك دو اس دو دو اس دو دو اس دو ياك. دو اس دو شفيها هي هذا طالع وضعب فيها دو الكترون ياك. الوغ عندنا بحال هاك ياك مزيان. دونك هذا كومبلي ياك. غادي نشوفو اش في هاد ليمون واحد اخرين، يعني غادي نديرو فيها ليتا اكزيتي. بالنسبه للحالة ما نديروش فيها ليتا اكزيتي. علاش؟ حيت ما مثلا تخيلو كان عندنا دو بي ان، نقدرو هنا نديرو ليتا اكزيتي ان بحال في هاد الحالة هادي لاجولها دابا. يعني يقدر هاد الالكترون هذا يمشي عند الاخر، يمشي عند بي ويعمر واحد ليكاز، ولكن في هادي الحالة كومبلي يعني ميقدرش. صافي جوست. بالنسبة للبور الدراري عندنا 5 ياك. دو اس دو دو بي ان ياك. قدرنا نبدلها تعطينا هي هادي. دونك هذا كومبلي هذا وهذا فيه الكترون سيليباتير. درنا ليها اش ايتا اكزيتيف. هادي ايتا فوندامونتال وهادي ايتا اكزيت ياك. دونك هذا يمشي عند هنا اللي هو هنا، وتولي عندنا اش؟ تولي عندنا 3 الكترون سيليباتير. 1 2 3 وواحد كاز فيد. هي هادي كاز فيد كتمثل بهاكا. غنشوفو ان في بعد الفيديوهات الاخرين هاد الكاز فيد نقدرو نربطوها واخا مكاينش عندنا رابطة مع ليطون ولا اليمون واحد اخر. غنشوفوها كتسمى دي ليزون داتيف. غادي نشوفوها في الفيديو الاخرين ياك. اش كنقولك ركزو في هاد 2 شابيتر هادو. سير.
كربون زد إيكال 6 ياك، اس2 دو اس2 دو بي 2. بالنسبة لهاد الكربون هذا شوف معايا مزيان، عندو كوش اكسترن ديالو لا كوش دو فالونس هي هادي، دونك كنبدلوها دونك هذا كومبلي هي هادي. بالنسبة ل دو بي 2 دو بي 2 هي هادي، الالكترون سيليباتير، دونك هيا دوبلي ليون هي هادي، و دو الكترون سيليباتير هي هادي، و عندو واحد الكاز فيد لي هي هادي، هاي كاز فيد. اكزومبل على هذا هو هذا سي او، الا جيتي كتبتيه درتي سي او يعني سي مع او كيعطيك هاد هادي، دونك وصلت مع كاز فيد ياك. شو مع حاجة اخرى عاوتاني هنا كيما استعملنا هنا، شوف درنا واحد ايتاكزيتي، الوغ حتى انا ندير واحد ايتاكزيتي. علاش هاد الايتاكزيتي كنشوفها بزاف تمر بزاف، مثلا درنا سي اش 4 ياك، سي اش 4 لابد نديرو سي اش 4، فلابد خاصنا نديرو الكربون في اكزيتي. علاش؟ فالكربون عندنا دوز الكترون سيليباتير، فلابد نديرو ليه عندنا عندو 4 الكترون سيليباتير، باش يكون عندنا 4 الكترون سيليباتير فهاد الالكترون خاصو يجي هنا، ياك، يعني هو هذا خاصو يجي هنا، ودول 4 الكترون سيليباتير اللي بحال هكا، باش كل اش تمشي مع الكترون اش دي حاجة فاصلة الدراري. غنمشيو دابا للازوت، نهضرو على الازوت تبعي. الازوت هي زد إيكال ديالو 7 ياك، عن اس2 دو اس2 دو بي 3، دونك كوش اكسترن لا كوش دو فالونس هو دو بي 3 دو اس2 هي هادي. دونك شوف معايا مزيان، دونك هذا كومبلي لي هو هذا دو بي 3 لي هي هادي، الوغ شي حاجة فاصيل. دونك هنا عندنا دوبلي ليون هي هادي، هادي واحد دوبلي هنا، وهنا 3 الكترون سيليباتير ياك هي هادي، دونك راه فاصل هناك مكيبرسناش. غنمشيو مع الفلور كنعرفوه بين الكورون اللي كيتواجدو فيها الهالوجين، لي كروب ديال الهالوجين، هذا كورون هالوجين. يعني هنا في الطابل بيريوديك هنا عندنا غاز غير، هنا هالوجين، دونك يعني فلور خاصو واحد الالكترون باش يولي غاز غير، دونك باش يولي غاز غير فخاصو زد إيكال 10، وهنا عندو هاد السيد ياك. دونك غنشوف انه كيغطي راسو كامل وكيبقى له واحد الالكترون سيليباتير هي دو اس2 دو اس2 دو بي 5، دونك عندنا هاهي واحد دوبلي، وهاهي واحد دوبلي وواحد الالكترون سيليباتير اللي هو هاهي، دونك كلشي اختيار ديالو راه معروفة هي هادي ديجا. غنمشي بقى النيون مع الغاز غار ياك، سير النيون سي اس2 دو اس2 دو بي 6، دونك هذا عامر هذا المهم هذا كلشي هو هذا هو هي كلشي اكسترن ديالو ياك، دونك هي عامرة كما هي، دونك 1 2 3 4 5 6 دونك هي البي عندو عامرة كلها، دونك نشوف كيغطي راسو هكا، دونك هاديك نبدلو هكا وهادي هكا وهادي هكا وهادي هكا، 1 2 3 4 هاهي 1 2 3 4. دونك هذا هو الفيديو ديالنا، نتعرفو على السؤال الثاني في لا فيديو اخرى ان شاء الله.